السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفوا ملخص ديال الفروع اللانهائية. يعني باش نعرفوا الفرع اللانهائي واش الدالة عندها فرع لا نهائي اللي هو شلجم ولا مقارب. غادي نديروا واحد الملخص ديال كاع هذوك الخاصيات اللي كنا شفنا من قبل باش يسهلوا علينا اننا نلقاو هاد الطريقة هذه تتبان احسن وقدروا تعقلوا عليها اسهل من تبقى عاقل على التعريف وعلى الخاصيات. هنايا غادي نبداو اول حاجه هنايا بهاد جوج نهايات اللي هما الا حسبنا النهايه ديال اكس يؤول الى الى اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه ولا ناقص ما لا نهايه. الا لاحظتوا هنايا درت اكس يؤول الى ما لا نهايه، يعني تقدر تكون زائد تقدر تكون ناقص بحال بحال. الليميت ديال اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه ولا ناقص ما لا نهايه ديال الداله اف دو اكس، ولقيناها تتساوي لنا واحد العدد بي. هنا الا خرجت لنا تتساوي واحد العدد بي تنقولوا بان الداله تقبل مقارب أفقي معادلته y تساوي b. يعني y هي هذه f دو x، y تساوي b، المعادلة ديال المستقيم اللي غادي يكون أفقي يعني يوازي محور الأفاصيل. التمثيل ديالو هو في هنايا. إلا شفتوا هذا مستقيم يوازي محور الأفاصيل يعني أفقي، مقارب أفقي. والمنحنى يقدر يكون جاي من التحت، يعني جاي من هنا وغادي بحال هكا، يعني كان داير بحال هكا وغادي مقارب للمستقيم وغادي يبقى في الاخر متوازي هنايا مع المستقيم. ولا يقدر يكون جاي من الفوق ولا من هنا. هنايا هادو اللي على اليسار، هادو اللي على اليسار هادو بجوار ناقص ما لا نهايه. يعني اذا كان اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه يعني غادي تكون عندك يا اما هادي ولا هادي. الا حسبتي النهايه وكان عندك اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه يعني تقدر تكون عندك هادي ولا هنايا. هاد الجوج حالات ديال هاد المنحنى. هذه بالنسبة للمقارب الأفقي تنحسبوا النهاية في إكس يؤول إلى ما لا نهاية، يعني يا إما زائد ولا ناقص ما لا نهاية. بالنسبة للمقارب العمودي عندنا هنايا الليميت، تنحسبوا الليميت ديال إكس يؤول إلى أ، يعني واحد العدد ديال الدالة إكس يؤول إلى واحد العدد، النهاية ديال الدالة وخرجت لنا النهاية ديال الدالة تساوي ما لا نهاية. تنقولوا بأن منحنى الدالة يقبل مقارب عمودي معادلته هي إكس تساوي أ. إكس يساوي هي كاين هنايا. علاش؟ لأن النهاية خرجت لنا ما لا نهاية، فإن منحنى الدالة يقبل مقارب عمودي معادلته إكس تساوي إكس تساوي معادلة ديال هذا المستقيم. إلا بغينا نرسمو مستقيم إكس تساوي غادي نوضعو هنايا هنايا درت إكس زيرو، هنايا خصها تكون هنايا يعني غادي نقلب على الأفصول ديال هذه النقطة وغادي نرسم هذا المستقيم هكا يوازي محور الأراتب هذه المرة. وغادي يكون عندك المنحنى يقدر يكون مقارب من هذا الجهه يعني من هذا المنحنى، ولا يكون مقارب من هنا، ولا يكون في لتحت هنايا يعني بحال هكا ولا بحال هكا مقارب من هذا الجهه. دابا هنايا بالنسبه الا كان عندك هنايا ليميت ديال اكس يؤول الى ديال اف دو اكس تساوي زائد ما لا نهايه. عاوتاني هنايا كتبت ما لا نهايه يعني تقدر تكون زائد ولا ناقص. الا كانت زائد ما لا نهايه فان المنحنى غادي يكون الفوق، يعني في هذه الحالتين بجوج. الا كان ناقص ما لا نهايه غادي يكونوا هنايا. وحده من هذه الحالات يا اما على اليمين ولا على اليسار على حسب النهايه. ديك الساعه ديك الساعه من بعد غادي نعرفوا اش من جهه غيكون المنحنى، واش على اليمين ولا على اليسار. داك الشيء غادي نشوفوه من بعد. ندوزو دابا بالنسبه للفروع اللانهائيه. يعني دابا الفروع اللانهائيه كاملهم كيتحسبوا من هاد النهايه. هنايا فروع اللانهائيه يعني يقدر يكون مقارب مائل، يقدر يكون فرع شلجامي اتجاهه محور الافاصيل ولا الاراتب، ولا فرع شلجامي عنده واحد المعادله ديال المستقيم اكس يعني مائل. اول حاجه تنديرو هي تنحسبوا هذه النهايه. هذه النهايه اللي هي اكس يؤول الى ما لا نهايه ديال اف دو اكس خصها تخرج لينا ما لا نهايه. كتبت هنا ما لا نهايه وهنا ما لا نهايه، يعني كلتا الحالتين صحاح. يعني هنايا الا حسبتي اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه خرجت لك هنا سواء زائد ما لا ولا ناقص ما لا غتكون صحيحه. ولا حسبتيها اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه وخرجت لك هنا زائد ما لا نهايه ولا ناقص ما لا نهايه حتى هما صحاح. يعني اول حاجه هي هذه النهايه. من بعد هذه النهايه الا خرجت لك ما لا نهايه تنحسبوا واحد النهايه اخرى اللي هي ليميت ديال اف دو اكس على اكس. تنحسبوا النهايه ديال ليميت ديال اف دو اكس على اكس. هذه هي المرحله الثانيه. المرحله الثانيه ليميت ديال اف دو اكس على اكس. الا خرجت لك هذه ليميت اف دو اكس على اكس تتساوي صفر. ردوا البال هنا لواحد القضيه، هو انه هنايا
الى اعتبرنا بدينا النهايه في البدايه بديناها ليميت ديال اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه. نعطيو مثال بان خدامين حنا بزائد ما لا نهايه. الا حسبتي هنا كتبتي النهايه وحسبتيها بزائد ما لا نهايه، فان جميع هاد النهايات اللي غيكونوا جايين من بعد كاملهم خصهم يكونوا بزائد ما لا نهايه باش يكون عندك داكشي صحيح. يعني نفس الجوار زائد ما لا نهايه، خاصك تبقى في الجوار زائد ما لا نهايه تشوف واش كاين مقارب ولا لا. من بعد الا مشيتي ودرتي هنايا ناقص ما لا نهايه، يعني كاع هاد النهايات ليميت ديال اف دو اكس على اكس وهادشي اللي جاي من بعد غادي يكون حتى هو كامله في ناقص ما لا نهايه. صافي باينه هاد القضيه. اول حاجه قلنا غادي نحسبوا هاد النهايه وغادي نشوفوا هاد الحاله، هذه الحاله الاولى. الحاله الاولى الا حسبنا هاد النهايه الثانيه اللي هي اف دو اكس على اكس وخرجت لنا تساوي صفر. الا خرجت لك النهايه ديال اف دو اكس على اكس تساوي صفر، تنقولوا بان المنحنى ديال الداله يقبل فرعا شلجميا اتجاهه محور الافاصيل. يعني فرع الشلجمي قلنا تيشبه المقارب، غير هو تيكون واحد التباعد ما بين المستقيم محور الافاصيل والمنحنى ديالنا. هنايا هذا غيكون بجوار زائد ما لا نهايه، يعني غادي في اتجاه زائد ما لا نهايه، وهذا حتى هو غادي يكون في اتجاه زائد ما لا نهايه. يعني اذا كان اكس يؤول الى زائد ما، يعني في هذا الاتجاه هذا. اذا كان اكس يؤول الى ناقص ما لا نهايه، في هذا الاتجاه هذا كاين هذا المنحنى يقدر يكون داير بحال هكا ولا يقدر يكون داير بحال هكا. هذا حتى هو فرع هادو كاملهم منحنى الامثله ديال المنحنى اللي يقدر يعطينا هذا الفرع الشجمي تجاه محور الافاصيل. نشوفوا الحاله الثانيه اللي هي الا خرجت لنا ليميت ديال اكس اف دو اكس على اكس بالنسبه لاكس يؤول الى ما لا نهايه، خرجت لنا ما لا نهايه. الا خرجت لنا ما لا نهايه سواء زائد ولا ناقص، فان تنقولوا منحنى الداله يقبل فرعا شجميا تجاه محور الاراتيب. يعني تجاه محور الاراتيب غادي يكون قلنا متباعد مع محور الاراتيب، ولكن غادي يكون فرع شجمي، يعني غادي يكون طالع يا اما بحال هكا يا اما بحال هكا. هادو هما الحالات اللي غادي يكونوا عندنا، ولا لتحت بحال هكا. بالنسبه للحاله الثالثه ديال الليميت ديال اف دو اكس على اكس، هي هذه الحاله الثالثه. الليميت ديال اف دو اكس على اكس وعطاتنا واحد العدد، ما عطاتنا لا صفر لا ما لا نهايه، عطاتنا عدد. فان من بعد هذه اللي عطاتنا هذه عدد تيكون عندنا حساب ديال واحد النهايه اخرى اللي هي الليميت ديال اف دو اكس ناقص ا اكس. هذا ا اللي خرج لينا هنا في هذه النهايه قبل تنحطوه هنا وتنعاودوا نحسبوا هذه النهايه اللي هي الليميت ديال اف دو اكس ناقص ا اكس. ردوا البال كي قلت لكم هنا الا درتي هنايا بحال دابا زائد ما لا نهايه، فان هذه النهايه حتى هي غتكون زائد ما لا نهايه وتبقى غادي في نفس الجوار. زائد ما لا نهايه نبقى غادي في زائد ما لا نهايه، تنحسبوا النهايات كاملهم في نفس الجوار. الا خرجت لك هذه النهايه ليميت ديال اف دو اكس ناقص اي اكس خرجت لك تساوي واحد العدد بي، تعني ان منحنى الداله يقبل مقارب مائل. مقارب هذا ماشي فرع شلجمي، مقارب يعني المنحنى غادي يكون قريب من هذا المستقيم. المعادله ديالو هي y تساوي ax. هي هذه اللي خرجت لنا هنا، و b هي هذه اللي خرجت لنا هنا. هما هادو a و b. المعادله ديال هذا المستقيم تيكون مائل بحال هكا، يقدر يكون مائل هكا، يقدر يكون بالعكس، ماشي مشكل. منحنى مقارب غادي يكون يقدر في هذا الشكل ولا في هذا الشكل، وغادي يكون مقارب يعني قريب ليه. هذا مقارب ماشي فرع شجمي، مقارب. وهذا حتى هو من هنايا مقارب، يعني منحنى غيكون قريب للمستقيم. الا كانت هذه النهايه ليميت ديال اكس يؤول الى ما لا نهايه سواء قلنا زائد ولا ناقص بحال وخرجت لنا هذه النهايه ديال اف دو اكس ناقص ا اكس، خرجت لنا ما لا نهايه، ما خرجت لناش عدد. هنايا خرجت لنا عدد بي، وهنايا خرجت لنا ما لا نهايه. الا خرجت لك ما لا نهايه تنقولوا بان منحنى الداله اف يقبل فرعا شجميا تجاهه المستقيم ذو المعادله y تساوي ax. علاش؟ لان هنا هذه هي بي بلاصه ما تخرج الا خرج لك هذا عدد يعني انه هو ديك بي اللي كاينه هنايا. الا ما خرج لكش عدد، خرج لك زائد ما لا نهايه، يعني هذاك بي ما كاينش، بحال حيدناه هنايا ما كاينش هذاك بي. يعني y تساوي ax، واذا كان y تساوي ax يعني واحد المعادله ديال المستقيم تتمر من اصل المعلم اللي هو هذا، وعلى حسب القيمه ديال واش غادي يكون المستقيم بهذا الاتجاه ولا بهذا الاتجاه هكا. يعني ماشي ضروري هادشي اللي تشوفوا دابا هو اللي غادي يكون، على حسب القيمه ديال هذاك هو المعامل الموجه. قلنا بان فرع شلجمي يعني غادي يكون المنحنى ديال الداله بعيد واحد شويه على المستقيم، ولكن غادي يكون بحال هكا، يعني غادي يكون متوازي معاه في الاخر. يعني هنايا يقدر يكون المنحنى داير بحال هكا، يقدر يكون بحال هكا. يعني هادو هما الحالات اللي غادي يكونوا عندنا في المنحنى. هذا واحد الملخص، كان هذا واحد الملخص ديال الفروع الشلجميه
وتتسموا بصفه عامه الفروع اللانهائيه. دابا على حسب السؤال ديال التمارين كاينين جوج اسئله. يا اما يسولك يقول لك سؤال هل الداله تقبل مقارب عمودي، ولا يحدد لك هل تقبل الداله مقارب عمودي، ولا هل تقبل الداله مقارب افقي، ولا مقارب مائل، ولا الا عطاك هذا سؤال مباشر يعني تيوريك اش خصك دير، تيمشي تيقول لك يعني خاصك تحسب النهايه ديال اكس يؤول الى زائد ما هي ولا ناقص ما هي ديال الداله وتشوفها واش تصير، الا كان المقارب ولا الا كان فرش الجميع. اما الا قال لك ادرس الفروع اللانهائيه، الا قال لك ادرس الفروع اللانهائيه بحال حنا ما تنعرفوش شنو هما دوك الفروع، ما عرفناش واش مقارب، ما عرفناش واش فرش الجميع، يعني بحال خاصنا نديروا واحد الدراسه ديال جميع الفروع اللي يقدروا يكونوا والمقاربات اللي يقدروا يكونوا ديال هذيك الداله. وغالبا تيكون واحد السؤال قبل ديال مجموعه التعريف، يعني خاصك تكون عارف مجموعه التعريف باش تحسب هذوك النهايات يكونوا في مجموعه التعريف. غالبا تتكون مجموعه التعريف غير معرفه في شي مجال ولا سميتو، يعني هذوك النقط غير معرفه غادي نستغلوهم نحسبوا بهم النهايات ونشوفوا واش غيعطيونا مقاربات ولا يعطيونا، وغادي نبداو نحسبوا هاد النهايات. الا كان بحال دابا داله عندك معرفه على ار، يعني مجموعه التعريف ديالها ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه، غادي اول حاجه غادي تحسب هاد النهايه ديال ليميت ديال اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه ديال الداله اف دو اكس، وتشوفها واش غادي تخرج لك زائد ما لا ولا ناقص ما لا. الا خرجت لك زائد ما لا نهايه ولا ناقص ما لا غادي تمشي تحسب هاد النهايه الثانيه اللي هي اف دو اكس على اكس، وتبقى غادي على حسب الحاله اللي غادي تخرج لك وتبقى تكمل هذا الشيء. ونفس الطريقه تعاود ديرها بالنسبه لناقص ما لا نهايه. الا كانت عندك في الداله غير معرفه في شي نقطه، يعني غادي تحسب النهايه في نقطه، ما غاديش تبقى زائد ما ناقص ما هي. هذا المثال اللي كاين هنايا غادي تولي اكس يؤول الى واحد النقطه، وغادي تشوف الا خرج لك هذيك اكس يؤول الى نقطه خرجت لك زائد ما لا ولا ناقص ما هي، تقول بان منحنى يقبل مقارب عمودي. وبهذه الطريقه غادي نكونوا سالينا هذه الفقره، وغادي ندوزو في الفيديو الجاي الفقره الجايه ان شاء الله.